الطلاق مرتان فإمساك فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. الطلاق مرتان فإمساك كم बेटा काफ मीम पेश कुम فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. बेटा الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله. ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله. next فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به فيما افتدت به فيما افتدت به تلك حدود الله فلا تعتدوها ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
Yes beta. الطلاق مرتان الطلاق مرتان فإمساكم فإمساكم بمعروف بمعروف أو تسريح أو تسريح بإحسان. بإحسان. Yes, يريد الطلاق. الطلاق مرتان فإمساك بالمعروف أو تسريح بإحسان. Yes, very good. Yes, ولا يحل لكم ولا يحل لكم أن تأخذوا أن تأخذوا مما آتيتموهن مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله. Yes, يريد ولا يحل لكم ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا يخافا Yes, ألا يقيما حدود الله. Shahid beta, what happened? Please focus lesson. Yes, read it. الطلاق مرتان فإمساك بالمعروف أو تسريح بإحسان ولا يحل لكم أن تأخذوا مما